بما ان الدخول المدرسي قرب، سجلي عندك هاد الوصفه ديال لي مادلين بلا بيض وبلا حليب، اقتصاديين وكيعطيو كميه كثيره غتحتاجيهم الكوتي والفطور ديال الوليدات. ونبداو بسم الله. بالنسبه للمقادير نحتاج كاس ديال السكر، كاس ديال الماء اللي كيكون دافي غير شويه، ما يكونش دافي بزاف غير شويه. هنايا كاس لاروب اولا كاس قل جوج ديال الاصابع ديال الزيت النباتيه، وملعقه ممسوحه ديال الخميره الفوريه اولا خميره الخبز، واحد العلبه ديال الياغورت بنكهه الفاني اولا اي نكهه كتفضلوا. وكنخلط هاد المكونات مزيان حتى ما كيبقاش يبان لي الزيت هكا منعزل على الخليط، يعني كيولي خليط متجانس. يمكن لكم ديروا طراب يدوي اولا طراب كهربائي ولا الخلاط. هنايا كنضيف بشور ديال الحامضه محكوكين وجوج معالق كبار ديال العسل. العسل كيعاوننا في التحمار ديال المادلين، كيعطيه داك اللون الزوين. كنخلط هاد المكونات مزيان وكنبدا نضيف الدقيق. غنضيف معكم شويه بشويه. كنضيف الكاس الاول، ضروري تضيفوا الدقيق تدريجيا باش هكا المادلين ديالكم كيجي خفيف. كما شفتوا كنخلط من بعد ما كيختفي الدقيق الاول، عاد كنزيد الكاس الثاني. كنستمر بهذه الطريقه حتى كنكمل الكميه ديال الدقيق كامله. بالنسبه للكميه ديال الدقيق غادي نوريكم في الاخير شحال غادي نستعمل، لان دائما كما كنقول لكم على حسب النوعيه ديال الدقيق الكميه كتختلف. كنزيد الكاس الثالث ديال الدقيق. دائما هذا الكاس هذا كيوزن 100 غرام. كنعمروه هكا غير بالمعلقه، ماشي كنعمروه مدكوك. وبالنسبه للكاس الرابع فكنضيف غير الماء حتى نشوف القوام، لان كما قلت لكم دائما بحسب النوعيه ديال الدقيق. كنضيف كيس ونصف ديال الخميره ديال الحلويات وكنغربل. وكنضيف شويه ديال الملحه غير قبيصه هكا باش كيتمننوا وكنعدلوا الذوق. وكنخلط هذا الدقيق هذا حتى كيختفي ونشوف واش نزيد ولا لا. بالنسبه لي انا فهاد الكميه ديال الدقيق راها كافيه. بالنسبه للقوام فخاصو يجي ثقيل على القوام ديال الكيك. في الاخير كنضيف عصير ديال ليمونه اولا حامضه، ما يعادل هكا واحد ربع كاس ديال عصير الليمون. وكنخلط هذا راه كيخففنا واحد شويه الخليط وكيوصلنا لهذا القوام. هذا هو القوام المناسب كما كتشوفوا معايا، يعني كيكون ثقيل شويه على الكيك. صافي دابا غادي نجمعو هكا وغادي نغطيه بالسلوفان وندوز باش نخويه في المول ديالي. بالنسبه للمول فانا غادي نستعمل هذا المول هذا ديال الالومنيوم. يمكن لكم تستعملوا اي مول ديال المادلين اللي عندكم. انا عندي هذا استعملته. كندهنوا الزبده هكا مزيان. الزبده تكون بحال هاد المطبخ باش هكا كتدهن لكم بسهوله. وكنرش عليه الدقيق. يمكن لكم ايضا تدهنوه بالزيت الا ما كانش عندكم الزبده. كنرشوا رشه خفيفه ديال الدقيق وكنمشيوها مزيان في المول. وكنبداو نخويو الخليط في المول. انا القياس اللي غادي ندير هو ملعقه كبيره، يعني معلقه كبيره عامره، يعني تهبطوها كامله ما تخليوش في المعلقه كما كتشوفوا معايا. هنايا راه غير عمرت المعلقه بزاف داكشي علاش خليت فيها شويه. مهم الحجم ديال لي مادلين كتحكموا فيه نتوما. يعني انا درت هذا القياس هذا ديال معلقه كبيره، جاني الحجم ديالهم هو هذاك. وانتم ملي غادي تطيبوا راه غادي تشوفوا الحجم اللي كيناسبكم. مهم كل ما عمرتوهم راه كيجيو غلاظ، ومن الافضل ما تعمرهمش بزاف باش ما يفيضولكمش. كنضرب المول مع سطح الامل باش كيتعدل الخليط. وكنشد واحد السكين وكنبدا هكا كندوز بهذه الطريقه هذه باش ما كيفيضولناش لي مادلين ديالنا. بالنسبه لطريقه الطياب ديال هاد لي مادلين فكنكون سخنا الفران قبل يعني ما نخويو الخليط في المول. كندخلوهم في الاول على نار تقريبا متوسطه حتى المرتفعه. كنخليوهم 10 دقائق، عاد كنقصوا لهم النار 10 دقائق اخرى وكنخليهم حتى كيتحمروا من التحت. صافي كنحمروهم الفوق وكنخرجوهم وكيكونوا على هذا الشكل هذا، يعني كيجيو محمرين ورطبين كما كتشوفوا معايا. كنخوي المول وكنعاود نغسلو ندهنو ونعاود نخوي فيه. بالنسبه للخليط فبما ان دابا الحال سخون فخليته في الثلاجه، يعني ضروري تحتفظوا به في الثلاجه باش ما كتطلعش فيه الخميره بزاف وكيخمر لكم بزاف. صافي كنكمل حتى كنكمل الكميه ديالي كامله. وهذا هو الشكل النهائي ديال لي مادلين ديالي. صراحه كيعطيو كميه كثيره وكيطيحوا اقتصاديين كما شفتوا معايا. عطاوني 36 حبه، يعني عمرت المول 3 ديال المرات بهذا القياس هذا. وفي الاخير راه درت وحدين كبارين لان بغيت نكمل الخليط كامل. شوفوا كيفاش كيجيو رطبين ومهويين وخفاف. بالنسبه للقوام ديالهم فما كيجيوش رطبين 100% بحال ديال البيض، ولكن المذاق كيجي رائع جدا. سورتو داك المذاق ديال القشور ديال الليمون كيجي رائع جدا. يمكن لكم الا كنتو كتفضلوا البرتقال ديروا البرتقال. وصلنا نهايه الفيديو. كانت هذه الوصفه ديال اليوم، كنتمنى تجربوها فغادي تنفعكم بزاف، خصوصا في هذا الدخول كما قلت لكم الفطور والغوتي ديال الوليدات.